السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. مرحبا فيكم في فيديو جديد بعد هذه الغيبه الطويله اللي طولتها عليكم. قبل ما نبدا الفيديو تاع اليوم نرحب كامل المشتركين والمشتركات الجدد اللي انضموا لنا القناه مؤخرا. نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله تستفادوا في هذه القناه. واللي اول مره يشوف القناه نقول لكم اشتركوا في القناه وان شاء الله تستفادوا وتفيدوا غيركم ان شاء الله. بعد هاد الغيبة طويلة غبت عليكم لأنه كان عندي ظروف، يعني كان البيسي تاعي خاسر وما طقش نحط لكم لي فيديو مع الأسف. هذا وين جاتني الفرصة باش نولي لكم. رجعت لكم بهذا الفيديو خفيف ظريف. جبت لكم هاد الكيكات الكورية اللي هم دايرين ترند، يعني راهم دايرين ضجة كبيرة في المواقع التواصل الاجتماعي. مكونات جد بسيطة، ان شاء الله تعجبكم الوصفة. تبعوا الفيديو حتى التالي. والمقادير راح نسيبهم كاع في صندوق الوصف. كما شفتوا في المقادير البدية، كان عندي 4 حبات بيض ونص كاس تاع يعني كاس تاع سكر ماشي معمر بزاف، واحد الكاس ناقص منه صباع برك. نخلطوهم مليح بالباتر حتى يولي عندنا اللون تاعه اصفر فاتح. زدت عليهم شويه تاع لافاني، نص كاس تاع الزيت، خلطتهم مليح. وهنايا عندي كاس تاع حليب غادي نزيد عليه عصره تاع ليم. الا ما كانش عندكم الليم تقدروا تزيدوا له من غير فاتح خل بيض، يعني باش الكيكه تاعكم تجيكم خفيفه. نخلطهم في رحبه ونضيفهم للخليط تاعنا تاع السكر مع البيض اللي خلطناه. بعد ما خلطنا هنايا الزيت مع البيض والسكر، زدت عليهم هذا الكاس تاع حليب كما شفتوا. نزيدو نخلطوهم مليح. بعد نزيدو عليهم المكونات الجافه اللي هي الكاس ونص تاع فرينه، نغربلوهم كاع في رحبه. زدت عليهم هنايا 2 مغارف كبار تاع كاكاو تانيك. نزيد عليهم تانيك ساشيك تاع نوفا خماره. نصفوهم مليح باش ما يبقاونيش الحبيبات. هنا عندي 2 مغارف كبار تاع مايزينا ومغرفه صغيره تاع بيكربونات الصودا. خلطوهم كامل في رحبه باش ما يبقانيش هذوك الحبيبات. نغرب لهم هكا بالمغرفه، نخلطوهم بشويه هكا في الاولى. السرعه تكون بطيئه باش الفرينه تاعكم تغبركم كلش. خلطوهم مليح بالباتر. من بعد انا هنا الخليط تاعي كان يعني خاصه شويه الفرينه. انا زدت عليه 2 مغارف كبار تاع فرينه لانه حسيت باللي الخليط تاعي راه شويه خفيف. لازم يكون شويه يعني ماشي ثقيل ثقيل وشي خفيف خفيف، يكون يعني كيما راكم تشوفوا القوام تاعه هكا، ماشي خفيف بزاف ماشي ثقيل بزاف مليح. درتهم هنا في الصينيه، غادي نخليكم مقاس تاعها في صندوق الوصف. ندخلوها للفرن كيما راكم تشوفوا، نحاولوا نسقموا كاع الحواف. ندخلوها طيب، ما تديش بزاف الوقت قد ما تنشف برك. تسحقوا واحد 10 دقائق 12 دقيقه ماشي بزاف، يعني كل واحد وحسب الفرن تاعه. ندخلوه في الكوشه كيما قلت لكم، ونديروا الخدمه باش نعرفوها لا طابت. من يخرج لنا ناشف سي بون، تما تعرفوا بلي الكيكه تاعكم راهي طايبه. هنا كيما راكم تشوفوا عندي الدوائر. هنايا تاني غادي نخليكم المقاس تاع هاد الدائره اللي استعملتها، تكون واحد 10 سنتيم ولا مانيش عاقله القياس تاعها نيشان. نقطعوا بهم دوائر. انا خرجت لي 5 كيكات صغيره كيما راكم تشوفوا الحجم تاعهم صغير يعني. هادو هو الكيكات الكورية اللي هم دايرين ضجة كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، يعني وين ما نروح راني نصيبهم. هذا شحال كنت باغي ندير لكم صراحه هذه الوصفه، وهذا وين كتب المكتوب ودرت لكم الوصفه هذه. شوفوا هنايا تسحقوا هنايا دوائر. شوفوا كاين اللي يخرج لكم دوائر كاملين، وكاين اللي نتوما يعني كيما نقولوا حنا تلبقوهم تزيدوا نص مع النص. راكم فاهميني؟ ماشي مشكل، تلصق بالكريمه عادي. هنايا عندي كاس تاع شونتيي، زدت عليهم شويه ماء بارد. طلعتهم الماء لازم يكون بارد، يعني ماشي دافي هكا ولا حارة غرفة. ولا تقدروا تستعملوا في بلاصتو الحليب. نطلعوهم نزيدوا قطعه خضراء شويه هكا ما، نطلعوهم مليح بالباتر. بعد هنا عندي الفرماج اللي مداري نخدم فيه في الوصفات تاوعي. انا هذا اللي كان متوفر عندي، نتوما تقدروا تستعملوا اي جبن كريمي كان عندكم. يعني هذا صراحه خاص بالطبخ، انا ما كانش عندي، على هذيك خدمت به. بصح يعني مدلي نتيجه ما شاء الله، ما كنتش متوقعه يخرج لي الطعم تاعها هكا شباب. يعني في الاولى كنت شويه مستغربه الذوق تاعه، بصح من بعد كي وجدوا الكيكه تاعي وذقتهم اعطوني طعم ما شاء الله.
زدت عليهم هنايا المغرفه ونص تاع سكر كلاصي، كنت غربلتهم مع الفرماج ونطلعوهم تانيك بالباتر. هنايا الكيكات تاعكم يعني تنجموا تغلفوهم باي شيء راكم متوفر عندكم، يعني كريم شونتي تبغوا ديروها وحدها، تبغوا ديروا الكريم فريش طلعوها، وديروا تانيك الكريم تشيز يعني جبن كريمي، تخلطوا تاني الكريم تشيز مع الكريم فريش، تخلطوهم في رحبة كيما هذه نفس الطريقة. انا ما كانش عندي الكريم فريش، على هذيك استعملت عفوا الكريم شونتي. نزدت هذيك الكريم شونتي مع هذاك الجبن اللي كنت طلعته، نخلطوهم في رحبة كيما راكم تشوفون تحصلوا على هذا القوام الكريمي. هنا دروك باش نزوق الكريمات تاوعي، انا ضفت لهم نكهات متعدده. كان عندي نكهه الفراوله والنكهه تاع كي يقولوا له تلفت لي تاع الليم، ايوا. وكان عندي تاع الشيكولا، وهذاك طوفيا كراميل تانيك. يعني قسمت الكريمات تاعي خمس نكهات. استعملت نوع 3 شيكولا والفريس كيما راكم تشوفوا، والتاع الليم، ووحده درتها بالكراميل طوفيا كراميل، يعني خليتها كاع بيضه غلفتها بالبيض دوك تشوفوا. و يعني خليت 2 بيضين، وحده غلفتها بالكراميل والبيضه التاليه غلفتها كيما راكم تشوفوا. هادو النكهات غادي يبقاو لنا كاع منهم شويه شويه. درت بهم تزيين خفيف بسيط، يعني اللي ما يعرفش يزوق يخندش على روحه كيما يقولوا. ما تخافوش كاع، يعني التزيين كيما بغيتو وزوقوا. هنايا بعد ما كنت قسمت الكريمه تاعي، زدت النكهات اللي تبغوهم نتوما، يعني ماشي مشروط تخدموا بهادو اللي انا خدمت بهم. شوفوا هنايا اللي كولي عطاهم لي شابين بزاف. استعملت هذاك الوردي، هذا سماك شغل الاروم، هو منه لون ومنه قو، راكم فاهميني. استعملت هادو بعد ما كنت قطع الدوائر وخلطت النكهات تاوعي. نسحقوا هاد سباتول، شوفوا تسحقوا سباتول تكون صغيره باش تساعدكم في الخدمه. انا سقيت هنا الكيكات تاعي، ما بغاش نديرهم ناشفين. نتوما لو بغيتو ديروهم يعني مشربين ماشي مشكل، تقدروا تخليهم غير هكا ناشفين، بصح انا ما كترش بزاف كيما راكم تشوفوا، حاجه قليله برك. هذا السيرو يعني معروف عادي، اليوم دارين نخدموا به في الكيكات تاعنا كي نسقوهم، يعني ديروا شويه ماء وشويه سكر، يعني 2 كيسان ماء ولا كاس تاع سكر معاهم كاس تاع سكر، تخلوهم يغلو ومن بعد تقدروا تسقوا بهم الكيكه تاعكم. ولا تقدروا تانيك تسقوهم بالحليب ولا نسكافي، اي حاجه تقدروا تستعملوها. هنا بعد ما كنت شربت الطبقه الاولى، نزيد عليهم الطبقه شويه هكا ماشي خشينه بزاف تاع الكريمه باش تقدني. بعد لصقت تانيك الطرف تاع الكيكه داك الزاوج، زدت تانيك سقيته طبقه هكا شويه ماشي بزاف، وزدت عليهم تانيك طبقه تاع كريمه. هنايا الكيكه تاعنا من تكون شويه صغيره غادي شويه تغبنكم، نتوما سيو غير بالسياسه تساعفوها ويعني تغلفوها من كل الجوانب كيما راكم تشوفوا. هذه الطريقه نغلفوها من الفوق، بعد نبداو غير بشويه بشويه نفوتوا على الجناب. هنا الفيديو كان طويل بزاف، خرج لي فري طويل، يعني 40 دقيقه خرجت لي من اللي بديت من 2:30 تاع العشيه وانا نخدم فيهم حتى داك 6 قل باش كملت، 6 تاع العشيه قل باش كملتهم. بصح يعني كانت بالنسبه لي تجربه ممتعه. نتمنى نتوما تاني تجربوهم، يعني راهم دايرين ضجه كبيره، وتقدروا تخدموهم سور كوموند تاني، الدنيا راهي تخدمهم سور كوموند، يعني ما شاء الله راهم يبدعوا، الله يبارك عليهم. نتمنى التوفيق لكل واحد يخدم اي حاجه، ان شاء الله ربي يوفقكم كاملين ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا غير بشويه نسعفوها، نفوتوا على الجناب ومن بعد نمسحوا. كما راكم تشوفوا هنا تعطيكمش حاجه شغل مثاليه، بصح نسيو يعني معليش، التجربه تاعي الاولى هذه برك بغيت نشاركها معكم. هذه هي طوفيا كراميل اللي كنت احكي لكم عليها. انا درت غلطه يعني من عييت بزاف وتقلقت باش نكملكم التصوير، بغيت نكمله. الكريمه ما خليتهاش تجمد، يعني ما خليتهاش تكذب روحها، تمتم درت عليها هذيك الطوفيا كراميل. على هذيك شغل تخلطت لي الكراميل مع لا كريم اللي كنت خدمتها معكم، ولات لك شغل شكل رخامي، بصح هي اللي عطاتني الذوق يعني الشباب قاع فيهم. هذه البيضه كيما قلت لكم بقاو لي شويه لي كولر، ما كل وحده غلفتها يعني كاع بالابيض، درت هكا ازهار خفيفه، يعني تقدروا تزيد لهم هذوك الفيرميسيل الملونين
اي حاجه كانت متوفره. هذه خدمتها بطعم الشيكولا كما راكم تشوفوا، زدت عليهم هكاك شغل وردات صغار. الاخرى كتبت عليها هكا، تكتبوا اي حاجه ماشي مشكل، يعني التزيين كيما تبغون نتوما. هذه هي تاع الكراميل، زدت عليها هذاك الفتات تاع الكيك اللي بقالي، زدت هكا فتته في الجناب يعني. وتقدروا تاني تخدموا به بوصفه واحده اخرى هنايا. وهذه تاني زدت لها شغل قلبه صغير هكا في الوسط. تزيين اختياري كيما طلع لكم نتوما زينوها. يعني جو شابين ما شاء الله، يعني حاجه شابه. هذه هي وصفتنا كانت اليوم. والكيكه اللي عجبتني فيها بزاف بزاف هي تاع الكراميل، جات روعه ما شاء الله. نتمنى تكون وصفه اليوم استفاديتوا منها وعجبتكم. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشاركوه مع اصدقائكم واحبابكم، واللي مشي مشترك في القناه كلكم اشتركوا في القناه. وراني وليت لكم ان شاء الله بجديد الوصفات. قارعوا لي في الوصفات الجايين ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.